السلام عليكم ورحمة الله. صحيتو لي زانترنوت، صحيتو مي زابوني اللي راكم في قناة اليوتيوب الهادي كادور الكترونيك اي اوتر. مي فوالا بور تخوازيام فيديو تاع لي شاليمو. هذا شاليمو اما اس 5 هاوليك كيما راكم تشوفوا. هذا هو فيوز. المشكل اللي فيه هاد الشاليمو هدايا هو انه الفيوز ما يتريقلش، غير تحل القرعه يمشي الفيوز. ردوا بالكم، غير تحل القرعه يمشي الفيوز. ما عندوش ان روبيني منين تنقص الفيوز ولا منين تحبسو. ستادير الفيوز يحبس معاه كي تغلق القرعه، قاروره تاع الغاز. كي تغلق القاروره تاع الغاز باش من بعد حتى تكمل الغاز اللي راه في لا تويوتري، ومن بعد باش يطفى. دوك الروبيني تاع الغاز راه مغلوق. بصح المشكل اللي فيه هذا الشاليمو هدايا ديستيني بور لي طرافو يخدموا به بزاف لي بيجوتي. المشكل اللي فيه هو على كل حال قديم اوكازيون. جو تروف اي جو بونس كو لا فيوز كبيره بزاف، فيها خلل كبيره بزاف لا فيوز، وما فيهاش روبيني. هذا هو لوبستاكل اللي فيها. وهاوليك لو كرابو، هذا هو لو كرابو. دوك نوريكم كيفاش تستعمل لو كرابو. كما راكم تشوفوا هذا هو لو كرابو. هاوليك لابارتي ار تجي من الفوق كيما راه مكتوب في الشاليمو، والغاز يجي من التحت كيما راكم تشوفوا. دوك نسيوه نحلو شويه الغاز ونسيوه نشوفوا كيفاش تخدم بالكرابو. نحل شويه الغاز من الروبيني. فوالا انا حليناه شويه، قوي بزاف هاد الشاليمو. شوف كي تبدا تخبط في الكرابو، شوف كيفاش تكون لا فلام حمراء. كي تبدا تيتيليزي في الكرابو تبومبي. حليتو بزاف نقصلو. فوالا هكذا مليح. هاو كيفاش يخدم. هاو كيفاش يخدم. جو تروف كو الحرفي اللي يخدم فيه، اللي مداري يخدم به، ممكن يخدم به نورمال. بصح ما يخفركمش باللي لي طرافو تاع لا بيجوتري تطلب دقه كبيره في العمل. اذا باش تقعد تزغد هكذا داتك قاعد تزغد وتخدم في الدقه كبيره، انا جو تروف كو اي ني با براتيك. اي ني با براتيك. اي ني با براتيك باسكو كي تكون تبومبي في الكرابو الكور تاعك يزغد. وعلى بالك الخدمه في لا بريسيزيون في بيجو كابيل ولا بيجو اونور، على بالك بارفوا pour préciser les travaux d'un bijoutier، باش يبريسيزي الطرافو تاعو تاع البيجو. علاش يقولوا له ان بيجو سا كوت شير؟ باسكو فيه دقه في العمل. اذا الكرابو هدايا ما كي شيت هذاك الشاليمو اللي عندي هذاك بانني الكرابو هدايا اني با براتيك بكل صراحه. اني با براتيك باسكو كي تكون تبومبي في الكرابو الدات تاعك تزغد. هذا هو الاشكال، الدات تاعك تزغد بزاف. قوي هذا الشاليمو، هذا قوي بزاف. شوف لافلام تاعو، شوف لافلام تاعو. والفيوز جو تروف كون فيوز بهذا الحجم كبيره هكذا سي اكزاجيري، فيها خلل. نظن كي كان جديد بالك الفيوز تاعو كانت قليله. دركا مانيش عارف الا خلطوا فيه ولا. انا جبتو اوكازيون هذا الشاليمو هذايا، جبتو اوكازيون. شوف ما تقدرش تخدم حاجه صغيره بزاف باسكو لا فيوز كبيره بزاف تجيني ما فيهاش ريغلاج. ما فيهاش ريغلاج، هذا هو الاشكال تاعها. شو كي تحبس، شو كي تحبس كيفاش تولي لا فلام. شو كي تعاود تواسي الكرابو.
دوكا سي اون كاستيون دابيتود. الحرفي اللي مداري يخدم به عادي، بصح انايا كي سيت الاوركا هذاك سون كرابو سون ريان دو تو، الاوركا خير منو بالبزاف. نسيو نقولو لا فلام، نشوفو سكو سافا دوني، نزيدو نقولو شويه لا فلام. فوالا راكو تشوفو لا فلام شحال كبيره. قوية قوي بصح تقعد تبومبي هكدايا يا حبيبي، داتك كاع تزغد. ما جو تروف كي ني با براتيك هاد لو شاليمو هذا. بون بكري كي ما كانوش الامكانيات، ما كانش عندهم الخيارات، كانوا بالك مازال ما خرجوش لي شاليمو سوفيستيكي كيما اللي راهم موجودين اليوم. سي اونسيان، سي ان اونسيان شاليمو. مي مليح الانسان يطالع على هاد لو جور دو شاليمو باش تشوف الاباء وجدودنا كيفاش كانوا الخدمه تاعهم كان عامل شاق جدا بارابور لا تكنولوجي اليوم في هذا المجال هذا. شوف هذا سي تراديسيونيل، لو كرابو سي تراديسيونيل. دوك هدايا لازملو نسي نديرلو تعديل، من بعد نسي نغرقلو شويه هذيك لوفرتور تاع لافيوز محلوله بزاف، وهنايا يخرج بزاف قوي. ولي باك تاعهم بحرين، ما عندوش لي باك، يكون الباك هدايا يكون الباك هذا قوي، الباك هذا اللي راه فيه قوي. شوف شوف. المهم انا عطيتكم اون ايدي على شاليمو تاع لي بيجوتري يمشي افيك كرابو. المره الجايه مازال عندي دوطر شاليمو نتيستيوهم اونصومبل ونشوفوا الاستخدام تاعهم كيفاش، اسكو لي براتيك اسكو ني با براتيك. هذا بور لا بيجوتري قلت لكم فيها دقه كبيره في العمل وتقعد تبومبي هكذا، الدات تاعك تزغد. جو بريفير اوتيليزي le comment dirais-je le système le chalumeau Orca fait les ouvertures من يدخل الهواء اوتوماتيك. ولا بالك كاين المستعملين اللي ما يوتيليزيش الكرابو هذا سي انسيان، بالك il va le remplacer avec un comment dirais-je avec un compresseur réglable. بالكمبريسور ممكن يخدم به بلا ما يزغد داتو. داير شوف الكاميرا راني نفيلمي وراني ايماجيني راني نخدم في ان بيجو بريسيو، راك تخدم في ان بيجو بريسيو وداتك تزغد هكذايا ما تخرجلكش حاجه شابه في العمل. انا جو سي با ان بيجوتي، بصح انايا نبريكولي ونحب نتفلسف في البريكولاج. هادي سي ما بروبيدي واش راني نقولكم. فلربما بيجوتري بروفيسيونال بالك يكون عنده راي مختلف على واش راني نقولكم انايا. فوالا بالك انا ما نعرفش نستعملو، بالك تواسي غير هكذا غير بالعقل. سي سا دون ابسوليمون ريان. داير ميم لا ستابيليتي تاع لو باناش، لو باناش ني با ستابل، لازم تقعد غير تبومبي وراك تعرق وراك تعيا، والخدمه فيها الدقه اللي باش ما لازمش تزغد كامل كي تكون تخدم، خاصة بيجوتي. سي ان ترافاي مينيسكول اي بريسيو. هذا هو ان شاء الله درسنا اليوم على هاد الشاليمو هذا نسيناه اما. ودا عجبكم الفيديو اضغط جام، ما تبخلش علينا. شوف شحال قوي كي تزيدلو عزرين، وشوف بزاف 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 قوي، بزاف قوي بزاف يا صاحبي. حبس جد ويه. بون صحيتو. بارك الله فيكم على تتبعكم، ومرة الجاية ان شاء الله صحيتو. بقاو على خير. حقارو فيوز بسبب. بقاو على خير. صحيتو. ميرسي.